السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو بتاعنا النهاردة بقى مش روتين. الفيديو بتاعنا النهاردة عن شوية افكار حلوة اوي للمطبخ، هتوفر لكم وقت ومجهود، وكمان الافكار دي سهلة وعملية. يلا بينا نشوف اول فكرة مع بعض. اول فكرة بقى معانا، لو عندنا اي كيس باقي فيه شوية رز، شوية مكرونة، شوية ذرة، شوية عدس، اي حاجة، وعايزين بقى نقفل الكيس ويعني ما نربطوش وكده، هنقفله عشان يبقى محكم الغلق، علشان نتأكد ان هو مش هيقع ولا هيتفتح. هنعمل ايه؟ معانا هنا الكيس بتاعنا، هنفرده كده، وفي نفس الوقت هنبقى مسخنين السكينة بتاعتنا على النار، سخنها كويس جدا اهي كده. السكينة بتاعتنا بقت سخنة، هنمشي بقى على الكيس كده، بصوا كده، بصوا بصوا الكيس اتقفل كده. هنحطه بقى، هنعينه، بصوا هنعينه بقى كده، مش هنبقى قلقانين عليه خالص ان هو ممكن يتفتح او يقع. يلا بينا نشوف تاني فكرة. تاني فكرة بقى معانا، لو عندنا سكينة والسكينة بتاعتنا مش حامية وعايزين نسنها ومش عندنا مسن، هنعمل ايه؟ هنجيب مج من ده اللي هو بيبقى البورسلين ده، هنقلبه كده، ونجيب السكينة بتاعتنا اللي احنا عايزين نسنها، وهنعمل كده، هنقعد نسنها كده. هنعمل الحركة دي يعني من 15 ل 20 مرة كده. تعالوا بقى نجرب، بسم الله. عاوزه اقول لكم ان والله العظيم السكينه دي كانت بارده جدا، ما كانتش بتقطع، حتى يعني الليمونه دي ما كانتش بتقطع. ف إيه، جربوا كده الفكره دي في اي سكينه بارده عندكم، وقولوا رايكم فيها. يلا بينا على الفكره اللي بعدها. الفكره اللي بعد كده بقى الطاسه بتاعتنا اللي احنا بنقلي فيها، كلنا او معظمنا يعني بنعاني من المنطقه دي اللي هي دي بتاعت الايد، بتتراكم عليها الدهون ومش بنتحكم في غسيلها. فهنعمل ايه؟ هنجيب عندنا ورق فويل وهنلفه عليها كده كده بالشكل ده. هنقلي بقى في الطاسه عادي، وهنغسل الطاسه وهنفك دي، هنلاقيها زي ما هي، مجاش يمها اي دهون، مش هتبقى تقيله معانا في الغسيل، وفي نفس الوقت هنكون حافظنا عليها، لاننا احنا اكيد كلنا المنطقه دي بوظت عندنا طاسات كتير، فالفكره دي كويسه جدا. يلا بينا على الفكره اللي بعدها. تعالي بقى ما اقولك على فكره تحفه جدا. الفكره دي ان انت لما بتيجي تقشري البصل، الريحه بتاعه البصل بتفضل في ايديكي فتره مهما غسلت ايديكي، يعني ممكن تغسلي مره واتنين وتلاته لحد ما ريحه البصل تروح. فهتعملي ايه بعد ما نقطع البصله؟ المعلقه بتاعتنا الستانلس العاديه، وهنيجي تحت الميه، بظهر المعلقه كده، هنمشي بايدينا كده، نفرك ايدينا كده قوي حبه كده حلوين، وكذلك في الايد التانية، بس اهم حاجه تبقى تحت الميه. تمام. ونشطف بقى ايدينا عادي، الريحه هتختفي على طول من ايدينا. انا جربتها وفعلا الريحه راحت من ايدي. جربوها بقى وقولوا لي انتوا الريحه راحت من ايديكم ولا لا. يلا بينا على الفكره اللي بعدها. نيجي بقى على برضو اللي بيسيب اثر وريحه، سواء في ايدينا او في الحاجه اللي بنقطع بيها، سواء السكينه او الهراسه دي، اللي هو ايه؟ التوم. التوم بيخلي طبعا الريحه، احنا عارفين ريحه التوم بيخلي الحاجه ريحتها قويه كده. فهنعمل ايه عشان نتخلص من ريحه التوم دي؟ معانا هنا نص ليمونه
او يكون مثلا على الهراسه بتاعتنا دي، احنا طبعا غاسلينها، بس ممكن برضو يكون فيها ريحه التوم عادي. هنعمل ايه؟ هنعصر عليها ليمون في الخل كده، وهنجيب الاسبونجه بتاعتنا ونعصها في الخل وهنفركها كده. هنفرك الخل بالليمون في قلب هراسه التوم. نعملها تاني. الريحه بتبقى هنا طبعا. عملناها احنا بقى بايه؟ بالليمونه وبالخل. هنشطفه بقى تحت الميه ولا اكننا اصلا كنا هارسين فيها توم. نجربها بقى في السكينه مثلا، لو احنا حاطين طبق فيه توم والطبق ده فيه اثر لريحه التوم لسه، هنعمله برضو بنفس الفكره، بنص الليمونه وشويه الخل هنحطهم على بعض ونفركهم مع بعض بسبونشه المواعين، وبكده ريحه التوم هتروح خالص من اي حاجه احنا استخدمنا فيها التقطيع، سواء سكينه سواء هراسه سواء طبق اي حاجه. يلا بينا على الفكره اللي بعدها. بصوا بقى، الحله دي فيها اثار النار يعني الحله دي عايزه تتغسل كويس من تحت، وفي نفس الوقت مش بتطلع بالاسبونجة المواعين او بصابون المواعين. فهنعمل ايه؟ تعالوا اقول لكم هنعمل ايه. معانا حبيب الملايين برضو نص ليمونه، ومعانا شويه خل، وبرضو اسبونجة المواعين بتاعتنا. هنعمل ايه بقى؟ الليمونه بتاعتنا هنعصرها كده على الحته اللي احنا عايزين ننضفها. نعصرها كويس جدا ونحط عليها الخل، والاسبونجه بتاعتنا بقى ندعك. هنقعد ندعك فيها شويه لحد ما هتروح. بصوا بدأت تروح. شوفوا بصوا الحته دي تعالوا كده نجربها هي. ودي برضو بصوا بصوا ولا كأن كان في حاجه. بصوا اللي كان هنا. والله فكره تحفه جربوها بقى وان شاء الله المواعين بتاعكم كلها تبقى نظيفه من شويه خل ونص ليمونه وسبونجة المواعين. يلا بينا على الفكره اللي بعدها. الفكره اللي بعد كده بقى، عشان نتخلص من ريحه الفريزر، لو مثلا احنا مخزنين فيه توم، طبعا التوم بيطلع ريحه في الفريزر. لو احنا مثلا مش حابين ان الريحه دي تبقى موجوده، هنعمل ايه؟ معانا الطبق ده هيبقى فيه قشر سفندي او قشر برتقال، ومعاه نص ليمونه. تمام. هنعصر النص ليمونه كده، نعصر كويس، وهنسيبها معاه ونحطها في الفريزر لمدة يوم كامل، ليلة كاملة يعني. هنيجي تاني يوم بقى هنفتح الفريزر، هنشيل منه الطبق، مش هنلاقي اي ريحة خالص من ريحة عفوا، من اي ريحة احنا مش حابينها في الفريزر. يعني القشر السفندي او قشر البرتقال مع الليمون اللي احنا عصرناه وسيبنا قشره برضو في الطبق، هيضيع اي ريحة مش كويسة في الفريزر. يلا بينا على الفكرة اللي بعدها. بعد كده بقى الفكرة اللي بعدها، البلانشة بتاعتنا اللي بنقطع عليها الخضار الفاكهة اللحوم.
عايزين بقى نتأكد ان هي معقمة تماما ونضيفة ومفيش فيها اي ريحة زفارة. هنعمل ايه؟ معانا ملح وخل ونص ليمونة. الملح هناخده هنعمل كده، وبرده الخل، والنص الليمونة بقى هنعصرها، وهنعمل كده اكننا بنغسلها بسبونج. هنعمل كده. احنا كده بنفرك بالليمونة، الملح بالخل بالليمون اللي احنا عصرناه. نعملها بقى كده في كل زاوية في البلانشة بتاعتنا، وهناخدها تحت الحنفية تحت المية، هنشطفها كويس جدا ونسيبها بقى تنشف. بعد كده بقى مش هتلاحظوا فيها اي ريحة زفارة خالص. جربوها ان شاء الله البلانشات بتاعتكم تبقى نظيفة. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة يا بنات. لو جربتوا اي فكرة قولولي في التعليقات، لان رأيكم يهمني جدا، واللي عنده اي فكرة برضو يكتبها في التعليقات عشان كلنا نشوفها ونستفاد. ولو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والاشتراك عشان نوصل ل1000 مشترك بإذن الله. اشوفكم في فيديو جديد، اشوفكم على خير، مع السلامة.